وكي توصلي لهذه المرحلة بالذات خلاص. Voilà, il y a la couleur que je veux exacte. Yes. Voilà, هادي هي، هادي اللي كنت نقلب عليها. هبلنا، ضحكنا، تمنيكنا، دوكا خلاص. حابة نبيع الحوايج تاوعي tranquillement، ما حابة حس، ما حابة عياط، هكا منين ذاك التقرعيج راكم تعرفوا. والسلام عليكم. لأنه كي تتشهري مع الأمريكانيين وتتشهري مع العرب ماشي كيف كيف، فهمتي؟ لأنه مع العرب تسوين الزين ينتقدونك، تسوين الشين ياكلونك، كيف ما عملتي ياكلوك ياكلوك. اللهم الواحد يقعد بعيد ويتفرج هو ثاني، فهمتي؟ هذه هي وهذو هما.